هلا أصدقائي، شلونكم؟ سيف وياكم مثل ما عودتكم اخبار جديده، ويلا خلينا نبلش. بحلول نهاية الربع الأول من عام 2012 أنهت سامسونج عهد نوكيا الذي استمر 14 عاما كصانع للهواتف الأول. طبعا مر عقد من الزمان في هذه المرحلة وما زالت سامسونج جالسة في القمة، ولكن وفقا للبيانات والمبيعات الجديدة يجب على سامسونج الانتباه بشكل أفضل، لأن أبل تسعى وراء تاجها. كما ترى لدينا بعض بيانات المبيعات للربع الأخير من عام 2021. نعم، الربع الأخير لم ينتهي بعد، ولكن هذه المعلومات تأتي من خبراء في سلسلة التوريد قاموا بتجميع معلومات بناء على جمع الأجزاء التي تم توفيرها لشركات الهواتف الذكية المختلفة. ذكروا الآتي: يمكن أن تنخفض حصة سامسونج في سوق الهواتف الذكية على أقل من 20% بنهاية الربع الحالي، مما يعني أن سامسونج ستنخفض إلى المركز الثاني في تصنيفات الهواتف الذكية. من ناحية أخرى يمكن أن تتوسع حصة التسويقية لشركة أبل إلى 23.2% خلال نفس الفترة، أي 15.9% في الربع الأخير، وهو جدا كافي لأخذ المرتبة الأولى بشكل مقنع من سامسونج. إنها المرة الأولى منذ سنوات عديدة التي تحصل فيها شركة أبل المركز الأول بالهواتف الذكية. سيحتل أوبو المركز الثالث، يليه شاومي في المركز الرابع، وفوفو في المركز الخامس. لكن هناك أسباب رئيسية وراء نجاح شركة أبل في القيام بذلك، هو الآيفون 13 ونقص الرقاقات في الصين. شهدت شركة أبل نموا هائلا في الصين في هذا الربع. على وجه الخصوص سيطرت سلسلة آيفون 13 على المبيعات. قامت شركة أبل بتوسيع سلسلة 13 أقل من سلسلة آيفون 12 في الصين، وهذا ما أحدث فارقا بشكل واضح. وأيضا نظرا لأن هواوي أصبحت الآن لاعبا غير ذو صلة في الأعمال التجارية، فقد تركوا فراغا كبيرا في جميع أنحاء العالم خاصة في الصين، وتمكنت أبل من ملء هذا الفراغ والتسعير الذكي لأحدث أجهزة آيفون الخاصة بهم. وأيضا تضررت شركة سامسونج بشدة مقارنة بالشركات الأخرى الذين يعانون من نقص في الرقاقات، حيث تشكل العديد من شركات الخدمات الهاتفية من رغبة الناس في شراء هواتف سامسونج، ولكن لا توجد هواتف متاحة من الشركة، وهذا السبب عدم قدرة سامسونج على تلبية طلب بعض النقص في الرقاقات، ومنها إيقاف سلسلة نوت. وهذه الأسباب التي دفعت أبل إلى تجاوز سامسونج في هذا الربع على مستوى العالم. الآن إذا رأينا مبيعات 2021 بالكامل فستظل سامسونج في القمة، ولكن كما قلت لأول مرة منذ سنوات تمكنت أبل من سد الفجوة. والشيء مع أبل هو أن مجرد دخولها في القمة من الصعب العودة، لأنهم سيغلقونك بخدماتهم. لذا يجب على سامسونج الانتباه بشكل أفضل والتأكد من عدم حدوث ذلك مرة أخرى على الأقل في المستقبل القريب. وتخطط سامسونج لمواجهة هذا من خلال بيع المزيد من الهواتف خلال عام 2022. إنهم يريدون بيع 390 مليون هاتف ذكي العام المقبل بحصة سوقية 33 مليون بنسبة 22%، وستكون سلسلة جالكسي S22 واحدة وفقا للمسؤول التنفيذي في شركة سامسونج. كيف سيفعلون ذلك؟ حسنا، من خلال كونهم أكثر عدوانية في التسويق، ومن المرجح أن يقدموا المزيد من المميزات والأسعار الخاصة في الصين، حيث تضاءل هيمنة هواوي. ومع ذلك خليني أعرف شنو رأيك بالتعليقات، ولا تنسى تفعيل زر الجرس والاشتراك، واشوفك بالفيديو الجاي. باي.